باي مكان اذا ترسولك اللفة هيج قاص، خاف على روحك. ليش؟ ترى بعدين راح تصفن صفنه قوية. مو طبيعيه. لان اللحم العراقي لازم تستخدم ميزان، اذا مو ميزان على المطعم واللفه. سلم لي. اول شيء نجيب الصمون، نوزنها، نصفرها. ثاني شيء نجيب اللحم، نخليها بالصمون، تمام، نرتبها بهذا الشكل. اللحم عراقي خالص. حمودي، خل انا اقول لك شيء، انت بكل مكان من يترسولك الصمون اللحم، ترى والله خاف على روحك عمي، اذا مو ميزان خاف على روحك. اقول لك نصيحة وانا احبك، ما اريد يصير بيك شيء. مو مشان صحتك. مشان صحتك، مو مشان شيء. نجيب اللفه، نخليها هنا، احنا ميزاننا نخلي عليها اللحم 55 الى 60 غرام، تمام؟ حلو. هسه خليناها. 55. نجي ندللها. هاي اللفة انا اسميها لفه الدلال. يا الله. تدلل بيها روحك، تدلل بيها معدتك، تصرف شويه، دلل معدتك بيها. نجي نخلي الطماطه اول شيء، تمام؟ حلو. وراه شوية نقنقها ببصل، وهنا طرشي شويه. خلينا، وهسه هاي لفه الدلال صارت جاهزه. بعد باقي حجي قاسم. اللفة اذا كانت مدلله بس تحتاج قمة السعاده، وقمة السعادة اللفة العراقي تكون بالليه. اكيد. نمطرها هنا بالليه، ورا ما مطرناها بالليه واللفه صارت جاهزه، والف عافية عليك. ايش قد سعر لفه القص لحمي؟ سعر اللفة القص اللحم العراقي خالص خالص. يمنا فقط ب 3000 دينار. 3000. نعم. واذا يترسلك؟ والله اخاف على روحك. زين، غير اللحم؟ اكو عندنا قص دجاج موجوده. ما شاء الله. وعندنا روست هم لحم عراقي خالص، وسعر اللفة نفس الشيء 3000 دينار. 3000. واضافي حمود، اقول لك شيء، احنا عندنا هنا شوربة ايزوغالن، هاي الشوربة مجانيه، شوربة تركيه، هذا بكل مكان بفلوس، والناس تشهد بهالشيء، احنا نعطيها مجاني للزبائن. وعندنا فلافل وحش الطاوه الاسود، وعندنا بتيته وبرجر. والله اهم شيء النظافه، ما شاء الله، عاشت ايدكم، بس شوف النظافه. واكو برجر لحم عندنا، برجر دجاج عندنا. ما شاء الله. والناس حمودي تشتكي، تقول مكانكم صغير واكلاتكم محدوده. لا عمي، انت شفت المنيو؟ ما شايف، تعال شوف المنيو، اكو بيتزا، اكو بيدا، اكو صاج ايطالي، اكو صاج اعتيادي، كل شيء متوفر، انت اطلب واحنا يمك وتدلل. عنواننا كلش سهل حمودي، عنواننا بكركوك، شارع الاوقاف، قرب محكمة القديمة. اهلا وسهلا بكم كل الاوقات. موجود توصيل من الساعة 9 الصبح لل7 مساء، والمطعم مفتوح من 7 الصبح لل7 مساء، واحنا بخدمتكم دائما وابدا. يا ابو عاشر، ايدك على القلب. الف عافية، الف عافية حمودي حبيبي.